مواليد برج الدلو، دلو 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 دلو، كيفكن يا دلو؟ بتأمل تكونوا بألف خير وألف صحة جيدة. البرج العام شو عم بخبر عنكن هيدا الأسبوع؟ Well، دلو، الحذر واجب. صارلكم فترة عم تتبعوا الحذر، لكن للأسف صحتكم فيها بعض التراجع. الناحية المالية جيدة، أموال رح تستلموها، بعض المصاري جاي لإلكن، إما كاش نقدي وإما يعني شيكات، أو اللي هو كل واحد حسب نوعية عمله أو تبادله المالي. أما أمور الدراسة ففيها بعض التراجع في الوقت الحالي، اتفاقاتكم مع العائلة فيها بعض الخلافات، بعض الأشخاص يلي عم بتحاول تكون بعلاقة ثلاثية، المشكلة إنها راح تنكشف أو انكشفت، أو بجوز تتشجع يعني تدخل بعلاقة ثلاثية تانية. يعني كان عندها علاقة ثلاثية مثلا نهيتها أو كذا، أو عم تنهيها وتدخل بوحدة تانية. للأسف هيدي مشكلة رح تكون كبيرة عليكم، لأنه هالمرة الخلاف مع الشريك الأساسي رح يكون في انفصال دائم. فهذا هو التحذير يلي لإلكن، إلى جانب أنه الصحة رح تكون في التراجع وممكن تتكشف بعض الأمور. الأشخاص اللي ما عندهم علاقات غالبا داخل البيت الأمور ستسير بشكل جيد، مثل ما قلنا في مصاري لإلكن، أيضا وظيفة، بناء جديد، بناء شيء جديد بحياتكن، اختصاصات جديدة، نجاحات على صعيد الدرس أيضا. بشكل عام الدلو أسبوع يعني لا بأس، بدي أقول تقريبا 85%. لا تنسوا تعملوا follow عندي وتتابعوني على MJ عالم التارو في اليوتيوب، وإذا حبيتوا تقروا معي قراءة خاصة بتشتروها من موقعي www.mjtarot.com. أرقامكم هي 57 19 28 44 37 ورقم 3. أما ألوانكم فهي الأصفر والذهبي، الأحمر واللون الأزرق. بالتوفيق.